أهلا بيكم في خامس حلقة من حلقات السرعة في الأداء. في الحلقة دي هنعمل بيت حلزوني باستخدام أداة السويبت بلند. لو عايز تدعمني وتدعم الشغل اللي بعمله ما تنساش تشترك على القناة وتنشر اللينك بتاعنا في كل مكان. وعلشان نبدأ في عمل البيت الحلزوني ده هنروح على Architecture تاب، بعدها Model Line، ونرسم باستخدام Start End Radius Arc 25 متر خط، ويبقى نصف دائرة. وبعد كده ندوس اسكيب ونعمل الخط ده بالدي ام او بأداة الميرور. وبعد كده نروح على ال 3D view ونبدأ نعمل النموذج بتاعنا. نخش إلى ال Swept Blend Tool عبر ال Architecture tab، Component، Model in Place. بعد كده ننزل تحت شوية نختار Generic Models وندوس OK ونسميه Twirled House مثلا. دلوقتي هندوس على Swept Blend وندوس Pick Path ونختار أول مسار معانا وندوس Finish. دلوقتي نقدر في السويبت بلند ده إن احنا نعمل بروفايل في أول الخط وبروفايل في آخر الخط، والبروفايلز بتتعمل على علامة الزائد دي والنقطة الحمراء. لما ندوس بروفايل 1 الكروس ده بقى بالأزرق، لما ندوس بروفايل 2 ده هو اللي بقى فيه الإيديت مود. عشان نعمل إيديت للبروفايل بندوس على إيديت بروفايل، عشان نعمل لود أو نعمل رفع لبروفايل معانا بندوس على لود بروفايل. ندوس إيديت بروفايل هنا ونبدأ نرسم بروفايل الكتلة اللي معانا، وهو عبارة عن inscribed polygon وفي 4 sides. تأكد من السايدز. نيجي هنا عند النقطة الحمراء ننزل تحت شوية ونخليه 4 متر. ممكن نكتب على الكيبورد 4 متر وندوس Finish Edit Mode. نختار البروفايل التاني اللي هو بروفايل 1 ونعمل له Edit Profile. نختار البوليجون تاني وننزل 4 متر برضو وندوس Finish Finish. بعد كده هندوس Finish Mode وهنختار آه، النصف كتلة اللي معانا ونعمل لها Mirror MM عبر ان احنا ندوس على السيرفس الأخيرة بتاعتها عشان يعكسها. ودلوقتي ندوس Escape نختار الكتلة التانية وندوس على الواجهة دي منها مرتين هيظهر بالشكل البينك بروفايل. ندوس على تاب نختارها وندوس MV أو باستخدام أداة الموف ندوس على الميد بوينت اللي في الزاوية دي ونشدها لفوق بشكل perpendicular كده 8 متر. ممكن نكتب 8 متر وندوس Finish Edit Mode Finish تاني. تمام. بعد ما نخلص بندوس Finish مرتين نتأكد إن احنا خلصنا تماما وندوس على الكتلة ونعمل لها Mirror مرة تانية ونختار المرة دي Surface بتاعها. تمام. بعدها ندوس على الكتلة الجديدة دي مرتين يعمل لها Edit in Place ونختار البروفايل بتاعها وهكذا. نعمل تاب Move أو MV ونشدها 8 متر وندوس Finish Finish. كده باقي مرة واحدة كمان فوق فهندوس Finish ونكرر الموضوع في دي كمان. نعملها كده Finish Mode. دلوقتي معانا الكتلة الأساسية. ممكن نلاحظ وجود بعض التكسيرات تحس إنها مش سموث، فدي حاجة إحنا نعرف نعدلها طبعا. يعني نعرف ندوس على الجزء ده ندوس عليه مرتين لغاية لما يظهر بروفايل. ندوس على البروفايل ونعمل له سيلكت وهو في الصورة كان طالع لفوق شوية كده، فهنعمل له سيلكت وندوس MV
ومن تحت خالص ممكن نرفعه 4 متر عشان هو كان فعلا في الصورة كاسر الجزء ده لفوق. هندوس فينيش كمان مرة، ونختار الفيس ده، نعمله سيلكت، ندوس موف ونرفعه 4 متر من نفس النقطة عشان يكملوا بعض، وندوس فينيش. بعد ما خلصنا الشكل الأساسي، أظن كده بقى سموث أكتر شوية. بعد ما خلصنا الشكل الأساسي باقي معانا الجزء اللي بيترفع لفوق كده وبينزل من تحت هنا. احنا هنعمله مرة واحدة وهنستخدمه في الجهتين وباستخدام برضو أداة السويبت بلند. بس الأول هندوس Finish Model، بعد كده هنتوجه إلى Site Plan وهنرسم هنا Reference Plane. عشان نرسم Reference Plane هنروح Architecture Tab ونيجي عند Reference Plane أو RP اختصارها، ونشد اللاين كده ونسميه A مثلا. بعد كده هنرجع لل 3D وهندوس هنا في الكيوب على الباك سايد، وهنروح عند Component في الاركتكتشر تاب، Model in Place، ننزل تحت شوية ونختار Generic Models، هندوس OK، خلينا نسميه Extension، ندوس OK وندوس على Swept Blend وبعدها Sketch Path. عشان نرسم الباث ده لازم الأول عشان ما يبقاش بلوكد كده ندوس Set Reference Plane ونختار اللي احنا عملناه Reference Plane A. اوكي. وعشان نرسم الطلعة الغريبة دي استخدام سبلاين هو أنسب وأسرع حاجة. هندوس هنا عند آخر البروفايل، وبعد كده ممكن ندوس مرة عشان اللاين يبقى كيرفي أقل في البداية، وبعد كده مرة تانية عشان مع الطلعة دوستين بالماوس وبعد كده بنطلع لفوق. وفوق برضو هندوس دوسة ونكملها لفوق، دوسة تانية اسكيب. دلوقتي معانا البروفايل، هندوس Finish Edit Mode وهنعمل البروفايل الخاص بالجزء الأول والبروفايل الخاص بالجزء التاني. Select Profile 1، Edit Profile، Pick Lines وندوس على Lines البروفايل. Finish، Select Profile 2، Edit Profile، وهنا بقى هنستخدم البوليجون تاني. Sides 4 وندوس على الجرين لاين ده عشان تبقى متسنطرة صح، 4 متر، انتر، فينيش، فينيش. كده هو عمل لنا الجزء اللي فوق. ممكن الجزء اللي تحت نعمله بان احنا نروح على الايست اليفيشن واحنا عاملين له سيلكت، ندوس على ميرور ونرسم خط في النص كده، احنا عايزينه بس يجي الناحية التانية يتعكس، بعد كده ميرور تاني وبالعرض هيعمل الميرور اللي عايزينه. دلوقتي مش باقي غير ان احنا نجيب الجزء التاني ده عند مكانه الصحيح، ندوس MV ونشده كده ونحطه في مكانه الصح. نشوف في 3D، محتاج يتعمله ميرور تاني. اوكي، دوسنا على السيرفس عمل له ميرور، نمسح اللي في الاول. وفي مشكلة موجودة وهي انه بيحتك بالسيرفس اللي فوقيه. في حلين، اول حل ان احنا نغير الكيرفز عشان تبقى انسب، لان احنا احرار دلوقتي ممكن نتحكم في الفورم براحتنا، او ان احنا نغير في ده لانه في الصورة واضح ان ده مختلف عن ده شوية. هندوس عليه مرتين، واللاين بتاعنا دلوقتي لو دوسنا عليه مرتين برضو في كنترول بوينتس هنا ممكن نزقها لتحت شوية، وحتى ممكن نحرك البروفايل نفسه كده مثلا عشان هي في منطقة جبلية فهو vernacular form أو organic شوية. طبعا حتى بعد ما خلصنا هو لسه فيه حاجات، يعني ممكن نضيف له الكرتن وولز ونخلي الكرتن وولز دول مليونز خشب عشان شكله يبقى زي الصورة بالظبط. بس الكلام ده هيبقى في مرة تانية. المرة دي كانت عشان نشرح أداة السويفت بلند
ونعمل بيها فورم مثير للاهتمام. أتمنى تكونوا استفدتوا. شكرا لكم على المشاهدة للآخر. مع السلامة.